السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة والأخوات جميعا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ أموركم مزيانة؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله. في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله حبيت نشارك معكم واحد الحاجة اللي شريتها إن شاء الله، من أجل أني ربما إلا لقيت فرص أو إلا كان عندي شي وقيت نبقى نفلوغي، نبقى نشارك معكم فيديوهات على الأماكن اللي تقريبا كنكون فيها. ماشي هي أماكن كثيرة اللي كنكون فيها هنا في بلجيكا، هي ماشي أماكن اللي كثيرة، ولكن comme غادي نوريكم وصافي كيفاش دايرة هاد البلاصة اللي انا فيها ان شاء الله. هاد الحاجة اللي شريت هي كاميرا. انا قلت نشارك معكم، والله العظيم ما تيوش عليا. المهم هاد الكاميرا شريتها اليوم، قلت نصورها هي الاولى وانتم تشوفوها كيفاش غادي تكون، وحتى انا نشوفها معاكم. شريتها هكا à part، عاد ان شاء الله غادي نشري ليها هذاك ال support ديالها والميكرو ان شاء الله، باش يكون حتى الصوت ان شاء الله يكون عندنا مزيان ان شاء الله باذن الله. نشوف شي حاجة باش نقطعها وانا معكم. كما قلت لكم ان شاء الله منين ناخذ support. بالنسبة لل support عندي هذه ولكن صغيرة ما خداماش، ماشي pratique، ماشي شي حاجة. ما هذه غير ديال التليفون، ما تصلحش هذا، ما تصلحش الكاميرا. فغادي ناخذ شي وحده اللي خاصة بالكاميرا، وغادي ناخذ كما قلت لكم ان شاء الله شي ميكرو يكون زوين على حسب الصوت، باش تا هو quand même تكون الجودة ديالو غير شوية بعدا، ماشي بحال هكا بصوت الهاتف كيكون شوية عيان. ايوا نشوفوا ان شاء الله هاد الكاميرا معاكم كيفاش دايرة. والفيديو فين غنشري ليها les accessoires نقدر نخليه حتى نلصقو مع هاد الفيديو ديال الكاميرا هذه ان شاء الله. حاليا كاينه غير الكاميرا. فيديو les accessoires ان شاء الله غيكون هاد السيمانة هذه ان شاء الله، غادي نكومونديهم يا اما اليوم او غدا ان شاء الله، غيجيوني هاد السيمانة هذه، وان شاء الله غادي نشاركوا معكم ان شاء الله هاد السيمانة مازال الا كتب الله. فبمجرد ما شريتها صراحة هادشي ما عرفت ديالاش، ولكن ندير نشوف ليش كيصلاح هادشي. بان لي بحال شي stickers كيتلصق على شي حاجة، كيلصق. هادي بانت لي بحال ديك اللعيبة اللي كتكون فيها carte mémoire، ما عرفتش سميتها، داك ال chariot ما عرفت سميتو يعني exact، وصراحة ما عرفتش، ما نكذبش عليكم. المهم كاينه هادي ما عرفتش شنو هي، هادشي اللي كيكون في كاع les produits. كاين هاد ال code QR، كنشوف لاش كيصلح. هذه هي الكاميرا، هي بحجم اليد، هانتوما شوف قداش بحجم اليد، راه كتبقى صغيوره صراحة، صغيوره حسن، تقدر تكون pratique تهزها مثلا غير بيديك تبقى بحال هكا تصور، ماشي يعني ماشي شي حاجة اللي كبيرة وماشي شي حاجة اللي ثقيله، ما ثقيلاش. donc نشوفوا شنو كاين هنا، ما عرفتش شنو كاين هنا. كاين الكابل ديالها، الكابل باش كتشارجو، باش كدوز داكشي اللي بغيتي للتليفون. شنو اخر؟ هذه ال pochette ديالها، وماذا كتاب المعلومات كما كتعرفوا. بالنسبة للكاميرا سميتها جي اوسمو اكشن 4، هذيك هي سميتها. كاينه l'incassable ديال الزجاجه. كاين ال batterie وال pochette ديالها و l'incassable ديال الزجاجه. ها هو ال batterie كما كتشوفوا، هذيك l'incassable ديال الزجاجة ديالها، وهذه ال pochette، وغادي نركبوها. حنا مالناش خاسرين، دابا نركبوها كاع نجربوها. بسم الله على بركة الله، ان شاء الله تدخل علينا ان شاء الله ميسره، علاش لا. donc هذه هي الكاميرا ديالها كما قلت لكم، هذه هي الكاميرا وهذه ال pochette، ولكن ديك ال on donc كتكون هنا. شوفوا واش غتدخل لينا، واش كاين شي طريقه. كتحل من هنا، هاد اللعيبة هذه كتحل من هنا، كتحل باش كتدخل الكاميرا، كتدخل بهذا الشكل. نديرها بحال هكا، باش نديرها من هادشي ولا والله ما عرفت من هادشي ولا من هادشي، عرفت صراحة. ايوا الله لا يحاشمنا، باش غير ما نهرسوها ونصدقوا ضايعين. صافي ها هي في ال pochette ديالها، ها هي. ومن هنا ها كيفاش دايرة، يعني فين كتشوف الفيديو واقيلا غيكون هنا فين كتشوف الفيديو داكشي. بالنسبة لديك اللعيبة باش كتخدم هنا صراحة واقيلا هنا باش كتخدم، وهنا واقيلا باش كتبدا التصوير وداكشي، صراحة ما عرفتش. ها نزيد نقلب بلاصة ديال هنا. صراحة كاينين بزاف ديال اللعيبات مازال ما عرفتهمش علاش كيصلاحوا، ومازال ان شاء الله غادي نشوف ديالاش بالضبط هما ان شاء الله. دابا خصني نشوف. فين كيكون ال batterie. بغيت نعرف فين كيكون، واش هذه دابا فيها ال batterie ولا ما فيهاش. المهم بما اني déjà حليتها، باش ما نوسخش الكاميرا ندير ليها هاد l'incastrable ديال الكاميرا. اذا هذا هو ال réservoir. ال réservoir كيقولوا، المهم هذاك الحماية المؤقتة اللي كتجي مع الكاميرا. فملي كتحيدوا هذيك لتحت منها، اللي كتحيدوها باش كتحميو الكاميرا. غير المشكل ان هاد الشاشة دابا هي اللي جاية معاها، فيها زاجه، فيها عدسة اللي كتحمي الكاميرا normalement. ما هاد الثانية اللي جات معاها كتبان ما فيهاش زاجه، يعني منها الطبيعه، منها الكلشي بحال هكا. انتم كما كتشوفوا الداخل ديالها خاوي خاوي، ما فيهاش زاجه، ما فيها حتى حاجه، عكس هاد الكاميرا، هاد العدسة اللي جاية معاها فيها الزجاجه. ف donc هذه كتبقى غير الاحتياط ماشي. كاينين هاد اللعيبات هادو، حتى هادو ما عرفاش علاش كيصلاحو، علاش exact. Donc خصني نعرف بلاصة ال batterie. ال batterie normalement يكون غير هنا، غير ما عرفت انا كيفاش نحلو. ما هو normalement يكون غير هنا. بالنسبة لبلاصه ال batterie les amis، حيت في الفيديو السابق ما وردتهاش لكم، كنت كنقلب عليها صراحة ما لقيتهاش. فال batterie هو كاين هنا، كاين هنا وكاينه معاها هي carte mémoire. وال batterie هكا كيتجبد، هو ال batterie وها هي la carte mémoire حداه. تنقلب في يوتيوب دابا، خاصني تنقلب في يوتيوب عاد ان شاء الله باش عامله. المهم هي هذه حاليا. السلام عليكم جميعا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ اموركم هي هذيك؟ نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم معايا عاوتاني في هذا الفيديو الجديد ان شاء الله. من قبل ما نشاركش معكم هذه الكاميرا حاليا اللي كنصور بها، في الفيديو السابق كنت قلت لكم بلي مازال كومونديت شي امور اخرى اللي ان شاء الله غادي نزيد نتشاركها معكم. من ضمن ديك الامور الاخرى ال selfie stick نتاع هاد الكاميرا هذه. فال selfie stick من هاد الكاميرا هذه وصلني البارح، والميكرو وصلني اليوم. كل حاجة كتجي وحده، ما جاوش مجموعين. فقلت صراحة مازال ما شفتو لها كي داير لا حتى حاجة، قلت نشارك معكم مباشرة. هذا هو هذه كانت عندي déjà يعني. Donc هذا هو ال selfie stick اللي وصلني، هو هذا هكا داير. هانتوما عنده هذا الخيط هذا، عنده هاد اليد ديالو هذا صراحة confortable زوينة. عنده هذه تقدر تحل هذه الا بغيتي تحيد هاد اللعيبة ولا بغيتي تخليها. المهم كاينه هاد اللعيبة. Donc مثلا انا غادي نولي نستعمل هذه. ف هذه باش كطوال. المهم مع غادي نولي نستعمل الاخرى، خاصني نبقى ندير بحال هكا. نتوما كما كتشوفوا نحيد هذه ونشونجيها بهذه. Normalement هذه جات مع الكاميرا ولكن تصلح مزيانه. هي هذيك صافي، نولي نبقى نهز بها الكاميرا كما قلنا على حسب طول. الطول تكون فيها تقريبا واحد 60 سنتيم حتى 70 سنتيم maximum كاع، تقريبا 60 سنتيم، تقريبا 60 سنتيم بحال هكاك تكون فيها. ولكن صراحة زوينة confortable وصغير. فهذه هي كما قلت لكم ال selfie stick اللي وصلني هذاك. وهذا الميكرو حتى هو كنت كومونديت عليه، وصلني اليوم. هذا الميكرو هذا وصلني اليوم، هادشي مكوموندي عليه من امازون، حيت دوك les sites web الاخرين الصراحة ما كنقدرش نثيق فيهم، ما كنثيقش فيهم 100%. بحال داكشي ديال شي انتيمو كيبيعوا بحال هادشي، ولكن qualité ما كنظنش غتكون شي qualité اللي مليحة. Donc هادي بعدا، هادي مع البوشيكه ديالها، ال sac السويك، هاد ال kit هذا مع السويك ديالهم. كاين هاد الكابلي هذا باش كيتشارجاو، كاين هاد اللعيبات هادو المقطنين على حسب اللي بغيت نخرجهم واحد شوية. ميكرو شحال صغير، انا صحاب لي يكون شوية كبير، قلت زعما بلاصة فين كيتشارجا. هذه اللعيبة ديالو فين كيتشارجا، كتحط بحال ما هكا. وهذا هو يا سبحان الله. شوفوا بعدا هذا كي داير من الداخل، ما عرفتش واش غيبان مزيان. المهم الجيوب، فيه جيوب صراحة. هذا بان لي فيما كان شي صرف غنولي نحطو فيه داكشي اللي بان ليا فيه يصلح غير للصرف الا كان الصرف. يا شوفوا شوفوا كي داير. شريته من نفس ال qualité ديال، من نفس السمية ديال الكاميرا او نفس ال qualité ديال الكاميرا، سميتو جي. ولكن كاينه هذه مغناطيس، زعما كديروا من تحت الحوايج بحال ما هكا مثلا، باش كيبقى لاصق في الحوايج، مغناطيس باش كيبقى شاد الميكرو. ايوا ولكن هذيك هي. ولكن فين كيكون هذا صراحة ما عرفت، واش هاد القطن هذا زعما كيدركها كامل. نشوف، ما عرفت، نشوف معاكم. كاينه فيه واحد اللعيبة، كيكون هنا غالبا على حسب هاد اللعيبة اللي فيه. هي كيكون هنا على حسب هاد اللعيبات اللي فيه. ها هو كيكون هنا. بيتي في الكحل، عندهم في الكحل ولا في الكري، هي هذيك. وكاينه هذه الاضافية في الكري، يا في الكحل يا في الكري. donc هادشي اللي كاين، هادشي اللي جبت حاليا. مرة اخرى الا كانت شي حاجة ان شاء الله غادي نشاركها معكم. صراحة عجبني ميكرو صغيور صغيور. ها نتوما قداش مع ها نتوما مع يدي، شوفوا قداش مع يدي، زعما يدي راه ماشي شي يد اللي كبيرة. ها نتوما قداش صغيور. بلاصة فين كيخدم، بلاصة فين كيتبارطاجا هذا بلوتوث مع التليفون، صراحة زوين. بصح كما قلت لكم الكابل باش كيتشارجا صراحة زوين. المهم هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، نخليكم في حفظ الله ورعايته، تنتحوا في حفظ الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.